بسم الله الرحمن الرحيم. يا خالق يا بارئ يا الله يا الله يا الله، يا بعيد يا قريب يا الله يا الله يا الله، يا سلام يا مؤمن يا الله يا الله يا الله، يا مدبر يا شديد يا الله يا الله، يا مبدئ يا معيد يا الله يا الله يا الله، يا حسيب يا بديع يا الله يا الله يا الله، يا جبار يا متكبر يا الله يا الله يا الله، يا مهيمن يا عزيز يا الله يا الله يا الله، يا مجيب يا رقيب يا الله يا الله يا الله، يا مصور يا مفيد يا الله يا الله يا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين، حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. يا بديع يا رفيع سبحان الله العظيم، يا معيد يا مبيد سبحان الله العظيم، يا منيع يا سميع سبحان الله العظيم، يا بعيد يا قريب سبحان الله العظيم، يا حكيم يا قديم سبحان الله العظيم، يا قدوس يا سلام سبحان الله العظيم، يا جبار يا متكبر سبحان الله العظيم، يا بارئ يا مصور سبحان الله العظيم، يا جليل يا جميل سبحان الله العظيم. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. بسم الله مجريها ومرساها
إن ربي لغفور رحيم وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت يا مبيد يا ودود يا حل المشكلات يا بعيد يا قريب يا حل المشكلات يا مدبر يا شديد يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا حل المشكلات يا مصور يا مفيد يا حل المشكلات يا حكيم يا قديم يا حل المشكلات يا حسيب يا بديع يا حل المشكلات يا مجيب يا رقيب يا حل المشكلات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت